السوق، المساجد، الجوطيات، القهاوي، عرفوا كيفاش يدبروا على راسهم، الله يسهل عليهم. عندي بوق كنبرح بيه على السلعة ديالي باش كنجيب ال client يشري من عندي، انا راه كنشوف في 12 درهم ديال الرباح. ديال 100 ريال 60، ديال 100 ريال 3 دراهم الباندا، ديال 100 ريال 3 دراهم، هاي الباندا ديال 100. شوف كاع اللي كيبيع ب 100 ريال ولتحت ما تسطرش معاه، لانه راه عنده واحد البركة قليله. القبض كامل اللي دخلت في هذه التجربة من خلال هذا المشروع، راس المال ديال السلعة اللي تباعت والرباح ديالي من خلال هذه التجربة، ولكن الدراري والله الا صعيب في الخدمة ديالو. من بعد ما حطيت لكم الفيديو اللي فات واللي خدمت فيه على هذا ال produit هذا واللي استهدفت فيه الناس اللي كيمشيو يتقداو من السوق، هما اللي بعت وشريت معاهم. في هذه الحلقة جا الدور على الناس اللي كيخرجوا من المساجد فاش كتسالي الصلاة. في هذه الحلقة ان شاء الله غادي نخدم مورا صلاة الجمعة، مورا صلاة العصر، مورا صلاة المغرب، مورا صلاة العشاء، وهذيك الوقيته اللي كتكون ما بين صلاة المغرب وصلاة العشاء حتى هي غادي نخدم فيها ان شاء الله. المهم في ال total ديال الخدمة كاملة ما غاديش نفوت جوج ديال السوايع، بنسبة 90% غادي نستهدف المساجد، ونسبه 10% غادي نخدم ما بين صلاة المغرب وصلاة العشاء. بطبيعة الحال انت ما خاصكش دير بحالي، انت خاصك تخدم النهار كامل باش يكون الرباح ديالك بخير. انا اللي بغيت نوصل لكم من خلال هذه الحلقة هو انكم ما خاصكمش تغفلوا نهائيا على الخدمة امام المساجد، راه فيها تبارك الله ما يدار. انت ما خاسر والو، فاش يأذن الاذان توضا ودخل صلي مع راسك، وملي تسالي الصلاة خرج ترزق الله مع الناس اللي خارجين، وملي تسالي الخدمة امام المساجد ارجع خدم على راسك في السوق. بلاتي غادي نحذركم من واحد المسالة متعلقه بهذا ال produit خاصكم تردوا ليها البال مزيان. من بعد ما غادي نخرج نترزق الله ونشوف شحال غادي نصور في هذه التجربة، غادي نشير ليها، غير تبع الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما تغيب عليك حتى شي معلومة. ملي بارطاجيت مع الناس التجربة ديالي على شكل 3 ديال الفيديوهات حطيتهم في هذه القناة واللي خدمت فيهم على هذا ال produit الصمته ديال السروال، بزاف ديال الناس شافوا هذه الفيديوهات وتموتيفاو وناضوا يخدموا على راسهم. هذا هو الغرض، هذا الشيء اللي بغيت الحمد لله. وهاد الناس اللي ناضوا يخدموا على راسهم كينقسموا لجوج ديال الفئات. الفئة الاولى قدام في البيع والشراء، عرفوا كيفاش يخدموا على هذا ال produit هذا، السوق، المساجد، الجوطيات، القهاوي، عرفوا كيفاش يدبروا على راسهم، الله يسهل عليهم. والفئة الثانية هي اللي بغيت نوصل لها هذا ال message، هما دوك الوليدات مساكن اللي يلاه بادين البيع والشراء، ملي مشاو يترزقوا الله تصدموا بالواقع المر اللي déjà شرط ليه في الفيديوهات اللي فاتوا وما تباعتش ليهم الصمته مزيان، وتيصيفطوا لي ميساجات مساكن تيقولوا لي ما تباعتش لينا هاد الصمته مزيان، تيدوي معايا هما حاسين بالفشل والاحباط. سمعوا الدراري مزيان الله يرحم لكم الوالدين، راه تيبقى فيا الحال، ما بغيتش نضرب هاد ال motivation وهاد التماره في ال zéro، ما بغيتش نتسمى كنعطيكم الوهم وكنبيعكم العجل وكنبين لكم الحياة الوردية الجميلة. انا الا جيت قلت لكم صورت 600 درهم ولا 500 درهم ولا 400 درهم في نهار واحد، راني اخويا سابقك بتجربه طويلة في البيع والشراء، ما خاصكش تعاند معايا انت يلاه بادي. انا راه عندي تجربه، عارف البلايص الزوينين اللي كيكون فيهم البيع والشراء، عندي ال matériel ديالي باش كنخدم وكيسهل عليا الخدمة، عندي بوق كنبرح بيه على السلعة ديالي باش كنجيب ال client يشري من عندي، عندي الكروسه باش كنخدم. وانت مازال خاصك تتعلم تبيع وتشري، خاصك تتعلم تقنع بنادم عادة باش تقلب على الرباح. انا الحمد لله كنشوف راسي راه عندي ديك الوسيلة ديال الاقناع، كنقدر نقنع ال client يشري من عندي السلعة واخا هو ما محتاج داك ال produit ديك الساعة. هادشي راه خدا ليا وقت وتعلمت ليه، ماشي غير نط وصورت 600 درهم في نهار واحد. اخويا نعطيكم مثال ديال واحد الوليد دوا معايا مسكين، قال لي ملي كندور على القهاوي كيمنعوني السربايه ندخل القهوة نبيع ونشري فيها، وقال لي كاينين القهاوي اللي كندخل نبيع ونشري فيهم وكنلقاهم خاويين، وقال لي واخا كنمشي للسويقات نبيع ونشري فيهم ما كنبيعش مزيان، ملي كندي ونجيب معاه في الكلام كنلقاه ارتكب بزاف ديال الاغلاط. اسمع اخويا الغزال، الا كنتي باغي تخدم على القهاوي خاصك تكون ناضي في وسيلة الاقناع، هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، راه ما يمكنش انت باغي تخدم على القهاوي وكتقصد دوك القهاوي اللي كيكونوا high class، واحد داير قهوة ب 600 مليون وانت باغي تدخل داخل القهوة تبيع ليه الصمته، واش انت مسطي؟ خاصك تقصد القهاوي اللي كيكونوا في الاحياء الشعبية، راه واخا تبغي تخدم في القهاوي اللي كيكونوا high class راه هذوك ال clients اللي كيشربوا قهوة تما راه ما غاديش يشريو من عندك الصمته، ولكن الا مشيتي للاحياء الشعبية غادي تلقى ناس تما يقدروا يشريو من عندك، غادي تدخل تبيع وتشري مع راسك، ما كاينش اللي غادي يقول لك شحال في الساعة. الحاجة الثالثة، الا كنتي باغي تخدم على القهاوي راه عندهم وقت محدد كيكون فيهم ال client اللي كيشري، ماشي اللي عاصر على noir ب 7 دراهم 8 ديال السوايع وفي الاخر كريدي هو خاص اللي يعطيه. شكون اللي غادي تلقى في القهوة مع ديك الوحدة ولا الجوج ولا الثلاثة في وسط النهار؟ كاينين وقيتات زوينين في الصباح وفي العشية هما ديال الخدمة. الحاجة الرابعة، بالنسبة للاسواق راه ما يمكنش اخويا شي حاجة خاصة بالرجال نمشي نبيع ونشري فيها مع العيالات، وما يمكنش اخويا شي حاجة خاصة بالنساء نمشي نبيعها في الجوطيات ومع الرجال. والدراري مساكن يلاه بادين شادين الصمته ديال الرجال وداخلين وسط العيالات كيبيعوا ويشروا فيها، وتيقول لك في الاخر علاش ما صورتش مزيان. وتقصد اصاحبي الجوطيات، الجوامع، القهاوي، الاسواق الاسبوعية، عطا الله فين تبيع وتشري. بان لك اصاحبي غير تشد الصمته ديال الرجال وتدخل وسط العيالات تبيعها، ما يمكنش. هاد المسائل كاملين اللي دويت عليهم. عليهم اخويا العزيز راه ما يمكنش تعرفهم في النهار الاول ديالك. بشوية بشوية عليك، راه مازال الوقت قدامك. صبر على راسك وتعلم تبيع وتشري مزيان، ونهار على نهار غادي تسقل. انت يلاه بادي، راه الا جبتي غير 100 درهم ولا 150 درهم ديالك في النهار راه بخير. كنتمنى ال message يوصل لك وتستوعبوا مزيان اخويا العزيز. نرجعوا لموضوع الحلقة. العدد اللي غادي نخدم به في هذه الحلقة هو 60 paquet. هاد 60 paquet مقيوم عليا ب 1080 درهم جملة، بمعدل 18 درهم لل paquet، بمعدل درهم و80 فرانك للحبه. كاينين جوج بلايص غادي تقدم منهم هذا ال produit هذا، كراج علال ودرب عمر. غير هو الا بغيتي تقدى هذا ال produit هذا بنفس الثمن اللي تقديتو انا، خاصك تقلب على راسك مزيان، حيت الاغلبية ديال البياعه والشرايه كيتقدوه بجوج درهم الحبة جملة. هاد المسالة راه déjà شرت ليها في الفيديوهات اللي فاتوا، الا ما تفرجتيش فيهم خاصك ضروري تمشي تتفرج فيهم باش تفهم ال plan من الاول وما تغيب عليك حتى شي معلومة. والثمن باش غادي تباع هاد ال produit لل client هو 3 ديال الدراهم. بالنسبة ليا درهم و20 فرانك رباح في كل حبه بعتها، الله يجعل البركة. هادشي بالنسبة ليا، اما بالنسبة لك انت بيع بالثمن اللي مسلكك. انا راه كنبيع على هامش ربح قليل، ولكن راه كنخرج العدد. انت غادي تجيك درهم و20 فرانك رباح في كل حبه قليله، انا راه ما كنشوفش في ديك درهم و20 فرانك رباح في كل حبه بعتها، انا راه كنشوف في 12 درهم ديال الرباح. انا راه كنشوف في هاد ال paquet كاملة خاصني نبيعها دغيا. هاد ال paquet كاملة راس مالها 18 درهم جملة، الا زربت عليها 3 دراهم الحبة غادي ندخل فيها 30 درهم كقبض، غنحيد منها 18 درهم ال paquet وغادي نحيد 12 درهم رباح ديالي. هكذا باش كنشوف انا الخدمة على هاد ال produit هذا. انا خويا هذه طريقتي في البيع والشراء، كل واحد عنده طريقته الخاصة به. هكذا كنخدم، هذه التجربة ديالي غادي نعيشها وغادي نبارطاجيها معكم، وانت ليك واسع النظر والقرار، لعب كيف ما بغيتي. نهاركم مبروك الدراري. الجامع اللي غادي نبدا به الخدمة ان شاء الله في هذا النهار راه ما بقى لي والو ونصليه، تعطلت شوية راه ما بقى لي والو ويأذن، وكنتمنوا من الله تعالى يدوز هذا النهار بخير وعلى خير ونبيعوا شوية السلعة. كيف ما عارفين الدراري ال produit اللي خدام عليه اليوم كيعتمد على انني خاصني نبيع فيه العدد باش نربح فيه مزيان، حيت انا ما كنباصيش على الرباح ديال حبه وحده، ولكن كنباصي على الرباح ديال ال paquet كاملة. وكنتمنوا ان الامور تدوز بخير وعلى خير، دعوا معنا. الدراري الجامع اللي غادي نخدم فيه اليوم الا كيبان لكم. الدراري الجامع اللي غادي نبيعو ونشري فيه اليوم ان شاء الله، يلا دخلت ليه غنشوف شي بلايصه مزيانه وغادي نحط فيها ان شاء الله. كنتمنى من الله تعالى اننا نبيعو اليوم شوية. السلام عليكم. هاي الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60، الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60، الباندا هاي الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60 اخويا انا ديال 100 ريال 3 دراهم. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60، ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا 60 ريال 3 دراهم، ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا 60 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60، ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا 60 ريال 3 دراهم، ديال 100 ريال 3 دراهم. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60، ديال 100 ريال 3 دراهم. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60. هاي الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم، ديال 100 ريال 3 دراهم. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60. الله يرحم الوالدين. الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. هاي الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم، ديال 100 ريال 3 دراهم 60. خذ اخويا خذ. ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا 60 ريال 3 دراهم. هاي الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. الله يحفظك الله يخلف. الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم، ديال 100 ريال 3 دراهم. الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم، ديال 100 ريال 3 دراهم. الله يخلف. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60، ديال 100 ريال 3 دراهم. صحاب كورة. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60، ديال 100 ريال 3 دراهم. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60. شو حيده؟ الباندا شوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم، ديال 100 ريال 3 دراهم. مرحبا عمي راه والله ما كندم عليها. ديال 100 ريال 3 دراهم، الباندا شوف ديال 100 ريال 60. ديال 100 ريال 3 دراهم الباندا 60 ريال 3 دراهم. غادي تذكر معانا الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم ديال 100 ريال 3 دراهم الباندا 60 ريال 3 دراهم. هاي الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم ديال 100 ريال 3 دراهم الباندا 60 ريال 3 دراهم. الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم ديال 100 ريال 3 دراهم. هاي الباندا ديال 100 ريال 3 دراهم. الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 ديال 100 ريال 3 دراهم الباندا 60 ريال 3 دراهم. هاي الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. والله ما تندم عليها انا جوج. الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. شوف والله العائلة شهادة ما عطيتش 3 دراهم ديالهم والله ما حتى العائلة شي واحد réserve فهمتيني. الله يسر الامور الله يخلف عليك. 3 دراهم الباندا 60 ريال 3 دراهم. هاي الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم ديال 100 ريال 60 ديال 100 ريال 60 اخويا. الباندا هنا 3 دراهم 3 دراهم اخويا. هاي الباندا تشوف ديال 100 ريال 60 3 دراهم. صلاة وحده الدراري اللي هي مورا الجمعة قدرت ولله الحمد نبيع 5 د الباكيات من هادو. في الحقيقة 5 د الباكيات و4 ديال الحبات اللي بعت، وكل باكية جايبها ب 18 درهم جملة كنبيعها ب 30 درهم. نديروها سيدي بعت غير 5 د الباكيات بلا دوك 4 د الحبات، 12 درهم رباح في الباكيه، و12 في 5 هي 60 درهم غير في صلاة وحده اللي هي مورا الجمعة. قدرت ولله الحمد نربح 60 درهم، وباقي لي العصر وباقي لي المغرب وباقي لي العشاء. واجي انت دابا قنعني انا باللي راه ما كاين ما يدار. دابا غادي نطلع نتغدى ان شاء الله، وملي غادي يقرب العصر يأذن ان شاء الله غادي نوجد راسي باش نمشي نخدم في واحد الجامعة اخر ان شاء الله. دعوا معنا ونتمناو خير. من بعد ما تغدينا وارتاحينا شوية الدراري، دابا جا الدور على صلاة العصر ان شاء الله. انا في طريقي دابا للجامع اللي غادي نخدم فيه، اذان العصر غادي يأذن دابا، وهذا هو الوقت باش يلاه نوصل. كنتمناو خير ودوز هاد العشية زوينة، دعيو معنا. 60 ريال الباندا 3 دراهم ديال 100 ريال 60 3 دراهم. هاي الباندا 60 ريال 3 دراهم ديال 100 ريال 60. الباندا 60 ريال 3 دراهم. صحاب ال sport صحاب كورة مفدوع مجروح 60 ريال الباندا. هاي 60 ريال 3 دراهم. شحال بغيتي عامل نبيعها لك؟ شحال بغيتي نبيعها لك؟ هاي 60 ريال 3 دراهم. 3 السنة فابور عمي تمام. السنة فابور ديال 100 ريال 60 3 دراهم. صحاب ال sport صحاب كورة 60 ريال ديال 100 ريال 60. صحاب ال sport صحاب كورة 60 ريال 3 دراهم 3 دراهم ديال 100 ريال 60. صحاب كورة صحاب ال sport 60 ريال ديال 100 ريال 60 3 دراهم. صحاب ال sport صحاب كورة 120. الله يخلف عليك عمي. صحاب ال sport صحاب كورة 60 ريال ديال 100 ريال 60 3 دراهم. sport صحاب كورة الله يخلف اخويا. الله يخلف عليك. 3 دراهم الباندا 60 ريال. بحال بحال عمي كلهم بحال بحال. الباندا ديال 100 ريال 60 3 دراهم. صحاب ال sport صحاب كورة 60 ريال. هاي الباندا 60 ريال مفدوع مجروح 60 ريال 3 دراهم. صحاب كورة صحاب ال sport 60 ريال الباندا 3 دراهم. هاي صحاب كورة صحاب ال sport مفدوع مجروح 60 ريال 3 دراهم. هاي صحاب كورة مفدوع مجروح 60 ريال 3 دراهم. 60 ريال صحاب كورة صحاب ال sport 60 ريال 3 دراهم. 3 دراهم الباندا 60 ريال مفدوع مجروح 60 ريال 3 دراهم. صحاب كورة صحاب sport 60 ريال 3 دراهم. هاي مفدوح مجروح 60 ريال 3 دراهم. 3 دراهم. هاي مفدوح مجروح 60 ريال 3 دراهم. هاي الباندا 60 ريال مفدوح مجروح 60 ريال 3 دراهم. هاي مفدوح صافي سير على الله. اني صافي سير على الله. هاي مفدوح مجروح 60 ريال 3 دراهم. هاي 60 ريال 3 دراهم. مفدوع مجروح 60 ريال 3 دراهم. 3 دراهم. هاي 60 ريال مفدوع 60 ريال هنا 3 دراهم. مفدوع مجروح 60 ريال 3 دراهم. 3 هاي 60 ريال باندا 3 دراهم. الله يرحم الوالدين. هاي 60 ريال 3 دراهم. مفدوع مجروح 60 ريال 3 دراهم. الله يسر ليك. شحال هنا؟ 60 ريال 3 دراهم ديال 100 ريال 60 3 دراهم. نعم عمي 50 50 ريال. السنة فابور كاع مالك والله الا دابا السنة فابور. شوف كاع اللي كيبيع ب 100 ريال ولتحت ما تسطرش معاه لانه راه عنده واحد البركة قليله. قول لي 100 يقول لك نقص. قلت درهم يقول لك نقص تقول لي درهم. هذاك الشيء اللي كان. الله يكون في العون الله يكون في العون الجميع. شنو المركز؟ هيا باندا 60 ريال 3 دراهم ديال 100 ريال 60 3 دراهم باندا 60 ريال 60 ريال باندا 3 دراهم ديال 100 ريال 60. 60 ريال اخويا، 60 ريال، 3 دراهم اخويا الباندا 60 ريال. هاي 60 ريال الباندا، 60 ريال ديال 100 ريال 60، 3 دراهم اخويا 60 ريال. هاي 60 ريال اخويا، صحاب ال sport صحاب كورة 60 ريال، 3 دراهم ديال 100 ريال 60، ديال 100 ريال 60، 3 دراهم وشوف. هاي 60 ريال الباندا، 60 ريال اخويا ديال 100 ريال 60 وشوف. 4 ديال الصلوات، بعد صلاة الجمعة وبعد صلاة العصر وبعد صلاة المغرب وبعد صلاة العشاء، وداك الوقيته اللي ما بين صلاة المغرب وصلاة العشاء. الوقت اللي خدات لي هاد التجربة باش نعيشها هو أقل من ساعتين، ساعتين ديال الخدمة ما كملتهاش. هاد التجربة اللي عشت بالنسبة لي الحمد لله نجحات 100%. علاش؟ حين رجعت للدار الحمد لله بخير وعلى خير، هذه في حد ذاتها رباح، الصحة والسلامة وراحة البال هما راس المال. الحاجة الثانية، فالتجربة ما ضربتش تمارة بزاف مقارنة مع التجارب اللي déjà عشت. الحاجة الثالثة هي أنني دبرت على راسي مزيان الحمد لله مقارنة مع المدة اللي خدمت فيها. عدد الباكيات اللي خرجت معايا في الصباح هو 60 باكية، والعدد اللي بعت في هاد جوج سوايع ديال الخدمة هو 20 باكية. 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5. القبض كامل اللي دخلت في هاد التجربة من خلال هاد المشروع هو 600 درهم. راس المال ديال السلعة اللي تباعت هو 360 درهم، والرباح ديالي من خلال هاد التجربة هو 240 درهم في اقل من ساعتين ديال الخدمة. غادي نشد هاد راس المال ديال السلعة اللي تباعت، غادي نمشي لدرب عمر نتقدى سلعه ونزيدها على السلعة اللي شاطت ليا، وغادي نكمل الخدمة ديالي عادي. وكل نهار كنخدم كنضرب فيه تماره كنعزل الرباح ديالي، هكذا كنخدم والحياة تستمر. الحاجة اللي بغيت نحذرك منها بالنسبة لهاد ال produit واللي خاصك ترد منها البال، هو ان هذا ال produit اللي خدمت عليه غدار. كيفاش غدار؟ فاش كتمشي لكراج علال ولا درب عمر كتبغي تقلب على سلعه تبيع وتشري فيها، كطيح عينك على هذا ال produit، يقدر يبان لك انه غادي تباع مزيان وتاكل فيه طريف ديال الخبز، حيت رخيص جملة ونقي ومستيلي، ولكن الدراري والله الا صعيب في الخدمة ديالو، كيستنزف لك الطاقة ديالك، ماشي بحال الصبطه اللي déjà خدمت فيها الله يعمرها دار داك ال produit. الصراحة المشكل اللي طحت في هذا ال produit هو انه لقيت بزاف ديال الناس ما عارفينوش اشنا هو، خاصك تبقى تشرح لبنادم بزاف شنو هو هذا ال produit ولاش كيليق، عاد تشوف واش يتقدى من عندك ولا لا. وهذا المشكل اللي طرا ليا طاحت فيه مع العيالات بزاف، انا بغيت نحذرك منه باش ما تقداش فيه عدد كبير ديال السلعة، كنقترح عليك انك تاخذ فيه غير عدد قليل تيستي به في البلاصة اللي انت باغي تبيع وتشري فيها، والا خدم لك مزيان توكل على الله سير جيب فيه السلعة، والا ما خدمش لك غيرها لشي produit اخر. واحد الحاجة نتفقوا عليها، نهارك غادي تجيبو غير هو الا خدمتي على هذا ال produit غادي خاصك تضرب عليه تماره بزاف وتبرح عليه ديال بصح وتشرح لبنادم شنو كاين عادة باش يتقداه. تجربه كيف ما عشتها راه بارطاجيتها معكم، ما نقصت ما زدت، بديت معكم بصراحة وغادي معكم بصراحة وغادي نسالي معكم بصراحة، وفي الاخير كيف ما قلت لكم هذه تجربتي وبارطاجيتها معكم الدراري. بالنسبة لك انت زيد من عندك وبدع في الطريقة ديالك وابتكر طريقه خاصة بك في البيع والشراء وديفلوبي راسك، راك غادي تمشي مزيان في اي produit ولا اي مشروع خدمتي عليه. ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صحابك وعائلتك ولا مع اي واحد كتشوفه ما خدام ما ردام، راك غادي دير معاه المزيان. وعطيني واحد like وكتب لي commentaire زوين تشجعني فيه، راه الدعم ديالكم الاخوان هو اللي كيخليني مقاتل وسط من هاد التماره هذه والله العظيم. والله ييسر لكم والله يقويكم، وما تنساش كون على بال. الله.